السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا بألف صحة وخير وسلام. ايه رأيكم برغيف العيش الناشف ده؟ هنعمل مع بعض ألذ وأطعم سلطة طحينة. فعلا ألذ وأطعم سلطة طحينة، وكل المطاعم أغلبيتها بتستخدم الوصفة دي، سواء بيستخدموها بالعيش البلدي بتاعنا العادي، أو اللي هو الهالك بتاع العيش الشامي بتاعهم. بتتسلق وبتسلقي العيش، وبعد كده بتعملي ألذ وأطعم سلطة طحينة. حضرتك بتحطي عليها مكونات، تابعيني في الفيديو. سلطة طحينة وهم حضرتك طبعا تقدري تتحكمي في السمك. انا عايزاها تقيلة زي ما حضرتك شايفة كده. حضرتك الريحة والطعم تحفة، استخدميها، وفري دبري يا ست الستات يا ست البنات. العيش الناشف اوعى ترميه، ده انت هتعملي بيه ألذ وأطعم سلطة طحينة. كل المطاعم بتعملها كده او اغلبيتهم، والطعم بيطلع حكاية، حاجة كده وهم، حاجة كده خيال. وبألف هنا وشفا. اللي لسه ما تابعنيش يتابعني، واللي لسه ما اشتركش عندي في القناة يشترك في مطبخ دودو. وما تنسونيش بأحلى لايك وأحلى شير، وخشوا على الصفحة بتاعتي على الفيسبوك مطبخ دودو. وبألف هنا. والطحينة، وصفة الطحينة الاقتصادية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندك رغيف عيش ناشف مش عارفة تعملي بيه ايه؟ تعالي هنعمل بيه وصفة تحفة، حاجة كده بتتاكل جنب اي حاجة، وبطريقة سهلة، وبتطلع حكاية. تابعيني، تعالي نشوف هنعمل ايه بالرغيف العيش الناشف ده. اول حاجة جبت صينية وحطيت فيها مية، وهحط فيها رغيف العيش، وهولع عليها، وهسلق الرغيف ده، وهولع عليه وهسيبه لغاية لما يتسلق. ايوه يتسلق، يتسلق ويستوي تماما ويكون مهري. وتعالوا نشوف هنعمل ايه برغيف العيش الناشف ده، وهنقدمه ازاي. زي ما انت شايفة معايا رغيف العيش اتسلق تماما. انا هخليه يهدى شوية واصفيه من المية، وهنعمل بيه احلى حاجة بناكلها مع كل الاكل. زي ما حضرتك شايفة الرغيف اتسلق تماما. انا هجيب الكبة بتاعتي اللي موجود عندك، كبة خلاط، الاتنين هيبقوا شغالين تمام. انا حطيت في الكبة بتاعتي رغيف العيش، وهحط عليه المكون اللي كل المطاعم بتستخدمه، لان محدش بيستخدم في المطاعم طحينة 100%. هحط عليه معلقة طحينة واحدة بس، وهنعمل مع بعض احلى سلطة طحينة. طحينة بمعلقة طحينة صغيرة جدا، والطحينة الاقتصادية، والطعم هيطلع طعم وقوام خيال. خليكي معايا. حطيت عليها معلقة الطحينة، وهحط عليها معلقة توم وملح وكمون وشطة واللي حضرتك حباه، وهتحطي عليها خل وليمون وزيت. زي ما حضرتك شايفة بالظبط انا حطيت شطة وكمون وملح، وهحط معلقتين خل ونص ليمونة. وهحط عليها معلقتين خل. وبعد كده هشغل الكبة. شايفة القوام بتاعها ونفس اللون الطحينة. وطبعا حضرتك تقدري تتحكمي في التقل بتاعها، عايزاها تقيلة خفيفة وسط، زي ما حضرتك حابة بالظبط. انا لقيت الطحينة عندي تقيلة قوي، فضفت لها معلقتين لبن زبادي.
حبيت حبة اديته مية زي ما حبيت حبة. وده كان شكلها بعد ما اتضربتها في الكبة. شكلها تحفة، وعايزة اقولك ريحتها طالعة اللهم بارك. هي طحينة اقتصادية. تعالي بقى نشوف نقدمها ازاي وهنقدمها مع ايه. طبعا سلطة الطحينة بتتقدم مع اغلب المأكولات عندنا، ودي بمعلقة طحينة واحدة، وعندك رغيف عيش بايت، هتبقى سلطة طحينة حكاية واقتصادية.